بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم. اليوم غادي نطرقوا على كيفية تغيير هذا filtre à essence، مصفاة الوقود، كيا بيكانتو 1.2 VVT. هي هو الفلتر تاعها، هذا يجي في ال flotteur. قلنا نقلو ال flotteur باش نبدلوه، ماشي صعيبة. اللي يبغي يدير la mécanique وحده، بسم الله. la pompe تاعها جاية هنا تحت ال siège arrière. Premièrement طلع منه، basculer vers l'avant، نلقو la pompe de gavage. تبغي تزيد تقلع هادي تاني جبد غير منا، basculer، تلقى la pompe de gavage هنا، راه نديرها كولا، طلعها. Ensuite نحي la fiche، زيد عندك tuyau هذا تاع l'alimentation، تبرك على زوج النقاط باش libérer la goupille اللي راهي لداخل، تقدم للامام وترد للخلف. Attention، toujours تبع le sens، parce que هذا بلاستيك ومع l'essence يكون شوية خادم، قادر ينقرد لك. هذا مكان. هنا عندنا tuyau هذا تاع mise à l'air، منا attention plastique يكون شارب l'essence واعر. دروك هنا في هاد الحالة باش نحلو هاد الغطاء شبيبة، كاين حالتين. افضل حالة هو المفتاح، مفتاح spécial، un outil spécial. Sinon الا ما كانش، كاين اللي يضربه هنايا يدير لوحة ويضرب، parce que marteau tournevis غيخطيك، تورنيفيس غيتهرس له كاع هاد l'écran. صح، تحل هنايا. شنو نجيبو؟ المفتاح ها ولا ششرو. المفتاح داير كيما هاد الشكل هذا، universel، هذا يت adapta على حساب كاع les modèles، mais spécial تاع les pompes de gavage. هنايا راه كبير، خاصنا نخفو هادي ون adapter. دوك نحلو، ما نقدش نحلو نزير لكم، ماشي حاجة هذه. المهم افضل حاله هو هذا، نحلها ونعاود نسحق زوج يدين، سمحولي. هنا اللي غنميلو على جال ال flotteur. ال flotteur ها ولا في هاد le sens، منها ترد l'essence لل réservoir، منها تخرج خارج ال flotteur. نديرو un sachet كيما هاك باش ن éviter les impuretés يطيحونا ولا les dégâts. Même على بالك l'essence ينشف، نعاودو نبلعو بهذا pour s'assurer بلي راه مبلع. Allez. ونواصل. Bon، حاجة الاولى toujours ال joint هذا essayer de sauver، parce que هذا toucher l'essence والريح يتكسر. Une fois يتكسر صاي، ما يبغيش تبان عليك الفيلتر. الحاجة الأولى نسونسيبيليزو les points، les crochets اللي غادي نحلوهم، واحد، زوج، ثلاثة. Pour des raisons de sécurité تقرا la fiche، de préférence les fers les fiches والو. Ensuite la fiche الزاوجة. نشوفو شوف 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 شوف. Faut récupérer là. L'essence qui est. هنايا كاين un filtre على الصفاية هنا، شفتها شتا داير. Dommage ما راناش في l'atelier وما عندناش الاثاث. ما هادي نقوها نسوفلوها. المرحلة البدائية presque، معندناش les outils، رانا في الثلث الخالي. معليش سلكوها ب les moyens du bord. نزيدو شوية. نديرو un coup de propre. واللي عنده défaut de jauge، la jauge ما تانديكيلاش غاية، c'est هاد la piste هنا، هنا niveau bas، هنا niveau moyen، هنا niveau طالع. c'est هاد la plaque هي اللي تجيري ال niveau تاع ال carburant. نقوها هادي normalement تنقى ب l'essence وبال pinceau، mais لا غالب les moyens du bord رانا في بلاصة اللي ما عندناش هاد الصوالح، c'est plus fort que nous. Mais نظافة الى إذا ما وصلنا لهنا وما نظفناش وما قلعناش هاد les impuretés كي شغل تعبنا رواحنا على باطل، نتيجة ناقصة. قاعد سؤال على جال هذا parce que هذا obligatoirement اللي قنقو، الا ما نقيناش هذا ثاني ما درنا والو، نقوه غاية ونعدلو. Bon دروك montage نقلبو la pompe، نصبرها هذا ها هذه هنا هذه الصفاية الأولى هنا دروك نحلو هذه جديد في la pompe. Position. كان تنسى هذا ال joint la pression تشوتي. هذاك سير قاش. Voilà. Allez. Ensuite, dans Maintenant, il faut bien se repérer. ماناش غالطين. انجاجيها من فوق. نسينا فيها والو هادي. Joint entre toises. Joint entre toises. Un joint. Entre toises. Joint entre toises. Filtre. Finalement هذاك ال joint والصفاية يجو هنا. عندنا ال ressort. هذا يجي هنا، هذا يجي هنا. طيب. Il est prêt le remontage. نركبوه كيما قلعناه هاد le sens. Toujours la flèche شوف منا. Il est emboîté. هاي opération كملنا. Embrayer. ها embrayer غاية مان. هادي هي. السلام عليكم.